عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في نهار جديد من حياتي. اليوم الجمعة وجمعه مباركة بعدا. واليوم لقيتوني يلا دابا يلاه لقيتوني دخلت من الخدمة وشي الثلاجة ناقصيني فيها بزاف ديال الحوايج، خاصني نمشي نتقداهم. واخا صراحة يلاه جيت راني عيانه شوية ما قديتش نخرج، ولكن ما عندي ما غادي ندير، بالسيف عليا خاصني نمشي نجيبهم. ومهم يلاه هو تمشيو معايا. المهم انا يلاه خرجت دابا من الدار، عارفوا عندنا البرد، واحد السم تاع البرد. واليوم عاد يلاه شفنا الشميشه، هذه شهر ما شفناهاش، شهر تقريبا هكاك شهر. المهم انا يلاه خارجه، واخا تعرفوا البرد برد بزاف. المهم يلاه خليكم معايا، انا غادية في الطريق. نتمشاو شوية بعدا نسخنو. المهم انا راني باقا كنتمشى. عارفوا هاد المغازه اللي كنتقدى فيها بعيدة عليا شوية بواحد 10 دقائق. ايوا هاني غاده. المهم ديروا شوية ديال la marche يدور فينا الدم، الخنيف ديالي تقطع، عارفوا يديا جمدو، ولكن كنا ما غادي نديرو بالسيف. المهم ها نتوما معايا تنوصلوا. المهم انا يلاه دابا وصلت، وبان ليا غادي ندخل في اكسيون، نشوف نضرب واحد الدورة هي الاولى تماك، نشوف شنو عندهم، الا عجبتني شي حاجة ناخذها. ها راكم معايا. البنات انا يلاه كملت دابا التقضيه ديالي وغادي نمشي للدار. المهم خليكم معايا تمشي للدار نوريكم شنو شريت. البنات لقيتوني دابا عاد دخلت للدار، تعرفوا مت بالبرد، هذا هو اللي راسو قاصح حيت يجيبها في راسو. قلت ما ركبش في البوس، ساعة نتمشى على رجلي باش نسخن شوية، ساعة بالعكس جمدت بالبرد وجيت. المهم دابا البنات نبدا معكم بالمشتريات اللي شريتها من اكسيون. ما شريتش شي حاجة اللي كثيرة، bon غير اللي لقيتو صافي اللي بان لي فيه. المهم غادي نبدا معكم في اللي شريت من اكسيون. المهم بديت في هاد l'anti-cernes بهاد la marque ديال la marque Max and More، قلت نجربو كي داير. ما عرفتش، عمري ما درت هاد l'anti-cernes، قلت نجرب نشوف الا يقدر يصدق، نشوفو. وخديت هذا c'est un masque، خديت واحد un masque prêt à l'emploi à la base de thé vert و beurre de karité. ان شاء الله دابا نعاود نجربو معكم مرة اخرى في واحد الفيديو. وخديت هذا الماسك موالفه كناخذو، هذا déjà مجرباه صراحة زوين. هذا الماسك à l'extrait de charbon، l'extrait de charbon et sel de mer. هذا مزيان على حساب idéal pour les pores، هذا كنديه على حساب les pores، يعني مجربه حاجة زوينة. المهم هادشي اللي خديت من اكسيون. وخديت واحد la barre اللي كيتحط عليها التليفون باش كتحط فوق الطبلة، هي اللي راني دايرة فيها دابا التليفون باش كنصور، ما كانش عندي. ايوا ندوزو دابا الحوايج اللي شريت من Auchan. ما خسرتش شي حاجة كبيرة، غير اللي كان ناقصني وصافي. المهم نبدا لكم. خديت la crème fraîche، خديت واحد البواطه ديال la crème fraîche كنستعملو بزاف في الدار. وخديت، سمحوا لي على هاد الصداع، خديت البنان. راجلي ما يمكنش الا ما كانش البنان ما يمكنش تبقى بلا بنان في الدار. خديت المهم بقى غير يعرم في البنان، خدا لي كاع كلشي هو البنان وانا الكاكي. خديت واحد الوحدة نتاع الكاكي كيعجبني بزاف. ما خديتش ماشي شي حاجة زعما اللي كثيرة، المهم غير الحوايج اللي ناقصيني وصافي. خديت ال fromage râpé هذا ديال 3، هذا انا كيعجبني اقتصادي لحقاش كنحل وحده كنستعملها، ماشي احسن ملي كندير بواطه كبيرة كنحلها وكتبقى محلولة في الثلاجة ما كتبقاليش بزاف. هكا يعني كنحل وحده نستعملها و c'est bon، كيبقاو الاخرين مسدودين. خديت اللبن كنموت انا على شي حاجة سميتها اللبن. واليوم الجمعة بعدا هو كاين اللبن، mais الكسكسو ما كاينش، ما ساليناش باش نديروه حتى الغدا ان شاء الله ولا نهار الحد. خديت جوج نتاع اللبن، وخديت العصير نتاع الليمون نكتار كنشربوه حتى هو، خديت جوج. وخديت la limonade، هذه راجلي كياخذها بزاف، كيديرها معاها ال sirop نتاع التفاح ولا ال grenadine ولا، المهم كيدير معاها هاد مع la limonade. خديت جوج حتى هي. وخديت الياغورت، واحد ال paquet نتاع الياغورت. وخلاص خديت الماء، واحد جوج ديال الكاخات نتاع الماء. وهادشي اللي كاين. المهم البنات كان هادو هما المشتريات ديالي ديال هاد النهار. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على القلوب ديالكم، وكنتمنى تشجعوني ب les likes وديروا abonner وتضغطوا على الجرس هكا باش يوصلكم كاع الجديد ديالي. ونخليكم في امان الله الى الفيديو القادم ان شاء الله. bye bye عليكم.